السلام عليكم الخوت، مرحبا بكم في هذا ال mini vlog هذا. اليوم كنتواجدوا في اخطر منطقة في مالاغا اللي كتسمى بالميا. وجابنا هنايا، سميت هاد الحومه؟ بالمية. معروفة هنا في اسبانيا. اقوى حومه في مالاغا. يا. بالمية. فالمشاكل. تدخل هنا يدوا لك التليفون. ولكن بالاضافة الى انها اخطر منطقه، ولكن فيها شي حوايج زوين بزاف. كتلقى ماكله رخيصة ونديكم واحد البلاصة رخيصه. المهم بقاو معايا. كما قلت لكم، في هذه البلاصة يقدر تلقاو اي حاجة بغيتوها وبثمن رخيص مقارنة بالبلايص الاخرين كاملين. المهم هنا تلقى الطواجن غا ب5 اورو، الطواجن شي حاجة واعرة بزاف، اللوبيا، العدس، داكشي اللي بغيتي، فهمتي، comida مروكيه شوف شوف. احنا بدينا باتاي من هنا. خويا مجيد. يا سلام. فين مريح دابا نتايا؟ كازا.